هكا ها نوض ويلي. سيري بعدي من ديما جاية مفيقاني بعدي. واش انا عندي دار الخيرية بقى شادك نوض تخدم ويلي، لا خدمة لا ردمه ويلي نوض. قابلاني انا في ونوض تقعد، ما كنضحكش معاك، نوض تقعد، نوض تخدم، تعاطي ليا الكسل. كي داير؟ كل شبع شي امك الغبيره ان شاء الله. غادي نطلق هذيك المنطقة نوض. انت نوض تخدم ويلي. ها هو نايت صافي. ملي عايش باك غنقول انت نوض تخدم، تجاوب معايا في الهضرة. صافي نوضي بعدي من انا غنوض. يلا نوض دابا، نوض ياك. ما بغيتش نوض بعدي. وسير تيجي باك وغنوريك هاد القصة. الصحة ديالي. تبقى ناعس. وهي ناري وهي ناري. هي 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 على الحب ديالي. تعطانا الحب ديالك انت. مالك حياتي مالك؟ انت راك شكون قلقك فيا حبي؟ شكون قلقك ليا؟ ولدك. ولدي مال؟ شو داير ليا معذبني ما ينوض يخدم، ديما متكليه ديك الفراش محشومه. راه مسكين راه ميته ليه مو راك عارفه. ميته ليه مو عندي دار الخيرية انا. واش انا عندي دار الخيرية؟ دابا ما كاينينش خدامي. هو خدام؟ ما كاينينش خدامي. لا ما خدامش. نخدم. عطا الله فين يخدم؟ يخدم. حي الصناعي. حي الصناعي. ها سميتو عين السبع. عين السبع. ها station عطاهم الله. ها station عطاهم الله. النظافة. النظافة. واش كتعاود موراي الهضرة؟ واش كتعاود معايا موراي؟ واه. نعم. دابا دير معايا شحال لا انا يا ولدك. ولكن ولدي هذيك اش غندير؟ لوحو. انا ولا ولدك؟ من الاخر عذبني بزاف. ندوي معاه. ندوي معاه صافي ندوي معاه. خلي دابا ناعس مسكين يرتاح حتى ندوي معاه. انا سير باغا نطيب الغدا. شنو درنا في الغدا؟ طاجين. ديالاش؟ بالكرافات. كرافات؟ ولا لا دانت؟ لا دانت. طاجين دابا بكري. انا نمشي نفيق داك البراوش. ولا ندير لك الرفيسه؟ هي كسكسو تاع خضار. راه اليوم الجمعة. صافي. هايدي. بالمراد ولا باللبن؟ لا بغيتو بسايكوك باللبن. يعني. نفيقو. نفيقو. ما يكون واخا. ندير ال dessert ولا بلاش؟ لا غادي ترزيني في ال dessert بلا ما ديري. يا صافي. نعيط على امك ولا بلاش؟ لا الوالد عيطي ليها. علاش امك؟ علاش؟ علاش؟ الله عمرها دار عيطي ليها. يا غداك عاش. تا انا عندي دار الضياف هنا وتا انا هي تبقى تحرشك عليها برا. انت ما كتحرشني ما والو، انا اللي كنحكم في الدار. نوض. لا صب الله يرحمك الوالد خلينا. تا نوض قلب ما يديرش من. خلينا لكم الدار هذه. يا على بنيادم ترجلني بكري. يا حول هبط بحال هذاك هبط قجي قجك ما لقاكش هنا حتى المغرب. ناخذ الجاكيت. ماركينا تخيل تنعيشوا الحب مع المدام بوحدنا ما كتمرك. مسو. عييت في الشقة. تدايتاي ولا جافي؟ وباس بعدا مني شربت شي. ما شربتوش. نطوقلك؟ ها شربي. شحال بنين. حب انا كنعرف نطيب. نخيد مرا حاضرة. ما عرفت فين حال. من يديا. هما مطبزات هكاك دايرين ضربيهم بهم واحد يموت. جرب. جربتي دابا حبي. دابا شوية. فيا رفيسه. تبقاي تحلم. انت قبيلة كنعطيك رفيسه وبصيله والكروفيط دابا تزماني كشموش عليا. كنموت عليك. وغنمشيو نتغداو برا. ها؟ شنو KFC ولا ماكدو؟ وحايدي KFC ولا الماكدو، خليني نمشي نشوف هذاك واش جمع شي صريفات، راه خليته في الكاريطه كان غيسوفني. خليتيه بوحدو. وخليته بوحدو راه راجل. ملي انا كنقول لك ديري حدايا كتقول لي لا عندك فلوس ياخذهم واحد. وتي تي راجل ولا مرأة؟ ادوي. يلا حيدي من الطريق، اصرب وديتي. شرف فيه السم شعر. ودي لي الورد. اراك عود الولدي كتسمعك. حيدي. وعدني. سير انا بغيت لك مصايبه. انا بغيتها لك تي امك. انا بغيتك ما توصلش من هنا لك الكاعيطه المسخه. راني شي قهر والله ما عندي. نحلو عينينا هاد القهر. ما عنديش صار الوالد خلاه. ديما كدير ليا بحال ما كنت خالتي البارح جابها بلاصة الطوموبيل بديتي كتجذب. مالك اصاحبي مالك؟ وراه ما بغاش يخلصني. اش بغاش يخلصك؟ عارفني انا نخلصك اصاحبي، ما عطاكش نعطيك. ديال انا راه هذا الوالد. شحال باغي دابا نعطيك اصاحبي مالك؟ من يجيبك طوموبيل ما تجريش عليها صاحبي. خالتي جي عندي ما تبقاش تجري عليها صاحبي. نعطيك انا صافي حتى من الصباح وانت كتفرقع مالك دابا شنو؟ داري شحال صافي اسمح لي. صافي سير اصاحبي نقدروكم. سير اصاحبي بحال هكا. خليني واقف معاك شوية. صافي وقفت شوية سير حيد من صافي دويت معاك سير. ادم كبير. اي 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 ارى طلع. طلع طلع. ترى طلع. ترى طلع. انا خدام حاضي لك وكتقول لي طلع، انت اللي خاصك تخلصنا اللي حاضي لك. انت قاعد طوموبيلات خارجين من parking، انت ما فينا مول فلوس. واللي كيخرج كنقول له سير. واه لا لا رزاني. انت فينا مول فلوس. وانا اللي كيخرج كنقول له سير برا، انت اللي خاصك تخلصنا. غبر. هذا رزاني في الطوموبيل. الو فينك اصبر؟ فينك؟ يلا جي عندي انا كنتسناك. في البلاصة. يلا حيد. فين؟ تعطلتي؟ مع الطريق. ايوا قولي شنو درتي في هذاك البلاصة؟ والو ما دار لي الوالد والو، غوش عليا صافي ومشى. زعما بصح هذاك باك. الوالد راه ملي ماتت الوالدة جوج بحال خيتي بدات كتعامل معاه واحد المعاملة ناقصه. الوالد كان صاحبي ولكن ملي تزوج بهذيك تقلبات. ايوا واش غدير؟ انا بعدا كيجيني في شي شكل. الله يحسن عوالك معاه. اش ديري هادشي؟ صراحة ما بغيت معاك شي حاجة. علاش؟ مرحبا. بغيتك تبعد على هادشي ديال السرقة، ما خداماش ليك. والله ما شفرتش، راه ما عنديش من ناكل من نلبس، راه هي باش كندبر على راسي. الوالد راه ما كيعطيني حتى شي حاجة. ولا صافي غادي نساعدك هادشي هذا كامل باش تبدا حياة جديدة عاوتاني معايا. ما عرفتش والله، راه هي باش كناكل، هي باش كنتكسى، هي باش كلشي. شوف انا عندك معايا واحد البلاصة. فين عندي؟ ما عنديش من داك البلايص. لا صاحبي اش من عندي؟ عندك معايا الغربة ان شاء الله. الغربة نمشي معاك الغربة مرحبا. وصافي هادي النية ويلا. صافي نمشيو نجيبو شي دواء. صربتي عليا خليتيني نبغيك وذايف هواك، كل ما نشوف في عينيك نقول ناري ما حلاك، لك عيني ما تحيد كل مرة ندوز حداك، حتى قلبي من الفرحة يرفرف ويطير. الو ça va؟ فينك؟ رجع عندي بغا نشوف. دابا انا حدا الفيلا ديالي، جا عندي دابا. صافي d'accord. اخي يلا انا جاية، صاوبتي ليا اللعيبة؟ يلا. المهم انا غادي نمشي دابا باش نتلاقاو صافي. فين تمشي؟ نقضي واحد الغرض. صافي. يلا سير سلام. كاسبير. فين هادشي؟ مالك فيك كاع؟ اخويا ترى فرحان من كاعي. اخبارك والو واش طالب؟ ترى دبرت على واخا خايتي كبر مني دير معايا مزيان. واش اكبر منك الصاحبي؟ ترى غدير معايا مزيان تصوفيني تصيفطني للغربه. الغربة؟ ترى بخير ترى مشي معاها قالت لي صايبت لي الوراق كلشي قريب تخرج الفيزا ونمشي انا وياك. مالك اخويا الله يسهل. الله يحفظك. شي واحد احسن منك. الله يحفظك. هاني بعدا كتشوف فيا هي اخويا. ودي شاد. الله يحفظك. سلام. فين انا؟ الله يحفظك ليا اخويا. الله يحفظك ليا. مول الدار. انا حايد اخويا. سير الله. الله يحفظك الله يكملك. شوفوا فيها شي. ان شاء الله ضروري. فين؟ تعطلتي عليا ويلا صونينا الكبير. يلا خرجت من الدار وصافي. بزاف نبقى نتسنى انا ديما نبقى نتسنى. ايوا صافي. راه قطعت لك بي ديال الطيارة. شوف بغيت بيا خويا. علاش؟ على قبل واحد الدري امشي معاه. شكون هو الدري؟ واحد الدري كنعرف. صافي ماشي مشكل. صافي. صافي غدا جي لها مع 8 غتلقي داكشي ناضي عندي. طلعي عندي للبيرو. فينك لينا؟ صافي شبا يدقنا في التليفون. هاني في التليفون وجه التليفون. واش غنديرو هاد الصبر؟ واش بدا اش مخبي؟ ديالي ديال والو. منين طيحوا لك فلوس؟ سبحان الله فلوس كيطيحوا من ثم جيت بعد من هاد الشفرة وهادشي كدير فيه. بعد من الوالد. قرانك راه خدامين وكيقراو. ما لقيتش خدمة. انا هذا عيط رجليا طابو بالدوران. ونيتا ولدي هاد المغرب ما فيه لا خدمة لا والو، فيها البطالة اكثر من الخدمة. اش دير الوالد؟ واش غنقول لك اولدي، شي امك قبل ما تموت وصاتني على جوج حوايج. شنو؟ تهلا فوق راعي لك، ولكن راه كتشوف اللي كاين. شي الظروف كاملة العساره ما تقدرش تعيشك شي عيشه ناضيه اللي نقدر نعيشك حتى بحال الناس. امك كانت باغاك تكون راجل. راجل انا الوالد الحمد لله. ما راجلش ملي كدي ديال الناس راه ما راجلش. اي واحد كيدي ديال الناس راه ما راجلش. واش ديال الرجله عندك؟ ديال الرجله عندي. ومن نهار مشيت على هذيك خيتي صافي وانت اللور اللور. اجبد عليا هذيك الوالد. اش غنقول لك؟ الله يهديك، راك ما راجلش ما راجلش ما راجلش ما راجل ما راجل. راجل با وباينه خدام دراعي. دراعك كدي ديال الناس. السلام عليكم. عليكم السلام. حاج كبير، ماشي بخير. مزيان صحيحه وهذاك. كلش معايا ان شاء الله يرحمه. انت ما تقول السيد قال لك سير مصحوفك دابا وكتقول الناس بحال هكاك. هو عارف اش كاينه. عرفتي فهمتيني هذيك النهار غلط وكذا. المهم راه بحال اختي. انت مشيتي ديك النهار فهمتيني غلط. اجبد عليا المهم الله. المهم مسكين راه الله يرحمه. شنو هو؟ الله يرحمه مسكين في هاد النهار. الله يرحمها مسكينه ويسهل هذيك الدريه اللي كانت. المهم من هادشي كامل هي راه وصاتني عليك وكذا. قالت لي ملي املاك ديالك شوفهم لك كامل. المهم تشد راه ولدي هذا ولدي. ولدي. المهم تدوز عندي البيرو. ها هي la carte visite ديالي. شحال خلات لي كاع تقريبا؟ 12 مليون ديال الدرهم. هي شحال؟ هي بزاف ديال الفلوس. المهم la carte visite ديالي عيط ليا باش نجي نكتب لك هذاك الشيء كامل اللي خلاه. صافي. لا انا عرفتك ديك النهار فهمتيني غلط. انت اللي اسمح لي. وراك راجل يا ولدي، انت والله راك راجل خدام. دابا وليت راجل ابا. راجل انت راك ولدي وعزيز. ياك ما باش نطلق ايميل. لا لا بصحة. وغنخليك دوز للدار. شوف البيت ديالي نعطيه ليك، كلشي ديالك. تراك راجل لا ولدي، شوف بقى بحال مك، تراك راجل دي ديال الناس وتصاحب مع واحد اخرين ونخليو لك الورد تا كلشي ديالك. غادي نمشي. ونقشو الفيلم هو هذا كيدوي على قصة يعني طفل يتيم، يعني خلاتو امو هو باقي صغير مع الاب ديالو ومرات الوالد ديالو. المهم اللي عجبك الفيلم دير واحد subscribe، ضغط على الجرس. الناس اللي داير subscribe وما كطلعش من الافلام ديالي يضغطوا على الجرس ويديروا تشو الثالثة الفوقانيه. المهم دير like اللي عجبك، واللي ما عجبكش خلي commentaire تقول شنو هو داكشي اللي ما عجبكش. وما تنساش دوز عندي الانستغرام اللي هو هذا رشيد الكواع. ان شاء الله راه كل نهار كنديرو فيه ال live فيونا وتا هو برشيد الكواع. شكرا الخوت، تلاقاو في فيلم جديد.